السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد خاص بالعروض ديال يوم الجمعة 27 أكتوبر 2023. خليكم معايا تعرفوا على جميع المنتوجات والأثمنة ديالها. من بين المنتجات المقترحة كاين هاد الطنجرة بغطاء، الثمن ديالها 150 درهم، كان الثمن ديالها قبل 200 درهم، اللي كتهز 3.6 لتر. وكاين هاد الصحن ديال السلطة اللي الثمن ديالو 18 درهم، السعة ديالو 1.65 لتر. وكاين هاد الطبق ديال التقديم اللي الثمن ديالو 20 درهم. وكاين كذلك هاد السلة ديال الفواكه اللي الثمن ديالها 30 درهم. وكذلك علبة للتخزين الثمن ديالها 100 درهم، اللي تتعرف نسبة ديال التخفيض كانت من قبل 110 دراهم. كاين مجموعة ديال 4 الأكياس اللي الثمن ديالها 90 درهم، أكياس للتخزين. كاين هاد الحامل للمعاطف الثمن ديالو 200 درهم. وكذلك كاين المظلات، هاد المظلة هادي الثمن ديالها 70 درهم كيف تتشاهدوا الشكل ديالها. وكاين كذلك مظلة من نوع اخر اللي الثمن ديالها 60 درهم. الاولى اللي شفتو يعني كتقلب، هذه عادية. وكاين مظلة للاطفال الثمن ديالها كذلك 30 درهم، كاينه جوج ديال الالوان. وكاين مجموعة ديال 3 السجادات ديال بيت النعاس اللي الثمن ديالهم 300 درهم، والقياسات ديالهم راه مكتوبين في الصورة. كاين مجفف ديال الملابس اللي الثمن ديالو 130 درهم. وكاين هاد النظام ديال الدوش اللي الثمن ديالو 300 درهم.